طبعا شباب ماكو شي، بس نجيب لكم فضيحة القائد صباح التكريتي، ما ادري شو اسمه، يخاف يطلع واقع ابن القحبه جيت التكريتي، يخاف يطلع. اللي سمعوا صوته. الجنوب اقتلكم بالنعال. سمعوا شو يقول. طياز الحلة، طياز الجنوب، اقتلكم بالنعال. تقتلهم بالنعال وانت تخاف تطلع واقع ابن القحبه، زلمة زربه فرخ مازنجر. ولك تناحة عيري مليان نوكي. شاب طيز ابن الطيز. باوله اقول دز رقمك موقعك، يخاف يطلع. هاي باوله، هذا ابن ام العيوره، شوفوا يخاف يطلع واقع، شوفوا هاي زلمة تكريت يخافون يطلعون واقع، زليم زربه. شوف نايم كيبورد، سمعوا شو يقول. هذا يقول لي بمين تجي؟ اجعل امك راكبها للحلال هنا اسوق بيها سلك دي دي. شوفوا شباب التكريتية يخاف يطلع واقع. هذا هازم تكريت نايمين كيبورد جوا عورتنا. وعد اذا اشوفك تندعي بالواقع اصلحك بالنعل اوقع صرمك بالقا حيوان، ابلع على قدك من نص الزلمة خابرني.